اضافه اكو هديه قوية مقدمه من قناة ديوان الفضائيه، مشروع طلقته يا رفل. خل احكي لك المشروع، اني يعني حكيته لعبد الرحمن. ماشي. وهو وافق. اي. لكن اكيد احنا لازم ناخذ رايك في الموضوع. المشروع احنا طرحنا، تدرين احنا الارامل كثير يعني موجودات هواية بالعراق، والعوانس، اكو عوانس يا ماكو؟ العراق كله عوانس. يلا اكو عوانس هاي، لذلك احنا طرحنا مشروع الزواج الثاني. لكن مو كل واحد يقدر يتزوج يعني مرتين. احنا ايش سوينا؟ خصصنا مبلغ 5 ملايين اللي يتزوج مرة ثانية، بالاضافة الى ما نعطيكم الفلوس، خليها الفلوس بس، بالاضافة الى راتب تقاعدي له لعبد الرحمن. ماشي. حلو، عاشت ايده، موافقة لحد الان؟ فعبد الرحمن قال لي انا ما عندي اي مشكلة، لكن خلينا نشوف رايه، اكيد يعني نشوف ال5 ملايين والراتب التقاعدي اكيد يعني يفيدنا. انا جيت جبتوا هذا البرنامج جيت علي. لا مو عليك، بس اسمحي لي خليني افهمك. اي. مو عليك جبنا البرنامج. احنا تعرفين الزواج الثاني مو حرام. صح. صح لو غلط؟ ما بيه شيء، ويرضاه الشرع. انتم صح متزوجين صار لكم 3 اشهر، لكن هم بها اجر، وهم بها 5 ملايين، وهم بها راتب تقاعدي العبود الورد. ما اريد هذا الاجر وما اريد. ما تريدين؟ لا. يعني المشاهدين شايفين واحد دقيقة بس على كيفك. عبودي، يعني هو الرجل صاحب الكلمة لو انت الرجل. عبودي انت شنو رايك؟ موافق. موافق؟ موافق. يعني اطلب من المخرج بانه ياخذ اسمك؟ okay موافق. يعني موافق، انت ليش تعارضي؟ صدق توافق؟ ما صار عروس جديدة اني. ما يخالف ما يخالف. واضح خلاص انتهت. اذا زميل المخرج اريد تاخذ اسمه، يعني بس برخصتك لين لا شنو موافق؟ موافق. احسن انا بالعريس الثانية. يعني ما يخالف. بس حلال. اسمحوا لي، احنا دائما غايتنا انه نسوي عمل خير. لا ما اريد. ليش؟ لا. عبودي انت وافقت، انا ما يخصني، يعني هذا الشيء انت وبيناتكم تتفقون عليه. موافق خلاص؟ موافق. اذا راح اطلب اسمك الكامل زميل مخرج ويصير شنو اقول؟ موافق، انا موافق، انا موافق، انا موافق. عندي انا موافق. لا ما ارضاها. ما ترضي؟ لا. يعني هو صاحب القرار، هو بكيفه يعني ما لا. انا موافق. اروح لك ترى. والله اروح. روح. ماشي تعال. يلا اعتذر عني من كل الهول. دقيقة، كذب بس لحظة كذب. يعني وين تروح لأهل؟ أهل وين انت؟ في الشمال. يعني تروح للشمال من هناك تاكسي؟ عينك ندى الشاقة، وهاي عين ال 80,000 دينار ربحتوها. وربي يقدرنا على فعل الخير ان شاء الله، هاي مجرد للفكاهة، صفقوا لهم اريد صفقة. طبعا انتم twins اكثر من رائع، انا اتفقت الصراحة اتفقت ويا عبد الرحمن، قلت له انه راح نقول بانه انت على اساس تتزوج مرة ثانية، لكن ماكو شيء مشروع، مجرد مثل الكاميرا خفيه او مقلب حبينا نسوي بيك. تحياتنا لكم ومبروك عليكم وكل عام وانتم بخير ويا رب يوفقكم. ان شاء الله الشعب العراقي كله بألف خير.